وكل جهل عملت كتبته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يقول مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي بورائهم والشاهدان ما خفيا عنهم وبرحمتك أخفيتا وبفضلك سترتا وأن توفر حظي من كل خير ألزمتا أو إحسان فضلتا أو بر نشرتا أو رزقا تبسطه أو خطأ تستره يا رب